يا اعزائي المشاهدين، يشتركوا في القناة بردي. واش غير تفرجوا وتهربوا؟ وحق ربي العالي ونلحق على شي وحده تفرج بلا ما تشترك وما ديرش لي اعجاب، تنحكم عليها تخلص بلاطو حوت في قابو ياوا. ايوا غير زيدوا اشتركوا بردي. شحال ديال هذا اللحم، الله يعطيكم الصحة. يا طيبة مينو دا بنت خويا، زعما حنا سلالة الطياب ما يقلعونا حد. وفين راها؟ لاغي عليها جي تفطر معانا، الخير موجود والتاسع. ميلودة ميلودة. لا لا، معليش انا لا زاهية، غير خليها، راني عييت فيها، قالت لك تقمت غير بالطياب. سمعتكم تلاغي وعليا. لا، روحي تغدي معنا بنتي. لا عمتي عيشة ما تبغيش، وصاتني وقالت لي وياكي تجلسي تحشميني، بقاي في الكوزينة تايشيط وتاكلي. زعما قالت لي داك الجحموم جاب المصروف قليل وعرض الغاشي بزاف بحرا يقدهم. ها يا ويلي ويلي، هادي اللي غادي تجيب لي بيعه. تبغي تجوق زعما هكا دير. ايوا روحي روحي بنتي، وجدي لهم واحد الكاس ديال اتاي يهودوا به لي دار من يكملوا. عمتي ماشي قلتي لي ما نديرو لهم شاتاي الا ما جابش مش الخلاص السكر؟ يا كي عاد قلتي لي اللي بغى الضياف يقومهم ويقد بيهم، ولا عاود راني غلطه؟ يا الدلعين الله يطلع عمرك. ايه زيدوا زيدوا كلوا، مرحبا بكم. يا زعما فقعتني بنت اليهودي، تبغي تجوق وما تعرفش، اللي يسمعها يقول غير الصح. اسمعي عندي من قبيلة وحنا هنا تبان لي البنت ما بيها والو، غير فيها النية زايدة، والصراحة هذا ما نبغي انا. ايوا خالتي راه من قبيلة قلت لك راها البنت عادية، فانتي ما تيقتينيش. ايوا زعما يبغيو يعطيوها لي الميمون ديالي. ايوا خالتي الله اعلم، بصح البنت تبان لي عاد صغيرة. وما الميمون ديالي كي جاك ياك ما عاقل على الجدود. ها خالتي انا ما قلت والو، شوفي مع ماليها. ايوا الله يجعل الملاقه رحمه، وها بسلامه لالياتي. ايوا بغيتو تمشيو في هاد الليل؟ اوا اخيتي الزاهيه راه درنا مع مول لوطو يجي راه يكون واقف عند الباب. ها يا بردي بغيتو تمشيو بعدا، جيتو بالعروبيه وما تباتوش، اباتو بعدا غير زوج ليالي ولا تلاها، شبعوا ولدكم حي. بنتي ما عندي اللي يحلب لي البقر، غدا الصبح كل شي نوقف عليه يا انا. يا والله ما سخيت بيكم، تبقاو دايما توليو نشبع معاكم غير شطيح ونشاط. اني نروح لدارنا، رواحوا عندنا عجبتولي وحق ربي. الله يكبر بك يا بنتي العزيزة اينو، ايوا هاد السلامة. اي ما ينجرم اما يمتقدا كي اللوطو قد غير طورت الراكيد نغي جنتين وسان وها. على مرند ان شاء الله، امين وهاب السلامة. عيشة عيشة اروحي نهضر معاك. هانا لاله الزاهية هاني، ابغيت غير نجمع دوك الصوالح ونجيو نجمعو. قولي لي هات بنت خوك هضر فيها شي حد؟ كيفاش؟ ايوا قلت لك زعما واش عطاوها ولا لا؟ حيش كون سول فيها باش يعطيوها، راها غير قيل ولا واش ما راكيش تشوفي؟ واش شتي الفراش اللي دارت لي مع النساب؟ انا تبان لي ما دارت والو مسكينه، زعما هي انا دخلات لي الخاطر، وها قولي لي زعما خوك يعطيها لي الميمون ديالي؟ يا نوري واش خليتي اللي بعقلهم وبغيتي تدير قيلولة بنص عقل؟ واش تندير بهاد العقل؟ راها كانت عندهم بول عقل، دخلتني الحباسات على شرفي. ايوا انت اللي تعرفيها هي وسوليها، ما عندي ما نقول لك. ايوا روحي لغيرها نسولها، الا بغات بسم الله. ايوا نمشي انا نسبق لها نقولها لها في الكوزينة باش ما تحشمش. يا ويلي شتي الفضيحة، جات دير الحصان مع بناتي على الخطاب، عينيك من يا بصح داك العكون ديال ولد الزاهيه ما يبقاش عليه الخاطر، شارف حتى والله لا. يا روحي لهنا دوك حجبان طامزه، روح هذا مينيغ. ما ينديني عمتي. ايوا يا لاله، هي راه شي وحدين بغاو يهضروا فيك. وعلاش يهضروا فيا؟ واش تادرت؟ بردي ما عندي زهر ديما ما تقولها لي. الهبوشه راه بغاو يجيوك الخطاب. هاي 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 حشمتي مسكينه، باينة الحشمة على وجه الطراح. وشكون هادو عمتي؟ شكون؟ واش قلتيها لما وبا؟ هيا انا خاطيني بحوايج الكبار. يا ولد لاله الزاهيه في العروبية تا هما عندهم النعاج والبقر والجنانات بحالكم يا بعدا. لا والله والو، انا شخص غميس المدينة ولا فاكانسي، اكرهت السرحه وعيشت التكرفيس. هاي هاي لك عمي المدينة ولا فاكانسي، راهم شايطين تيديوك انتي، اما لقاوهم شتا بناتي اللي دايرات كي التريات والله لا. ومال هذيك نهال؟ كانت في العروبية بحالي بحالها، ودات ولد الرايس، ولات تحكم تا هي، كل شي ولا على يديها، ولات تخرج بالشيفور وتدخل بالشيفور والذهوبات والبيلات والحالة. إيه، شكون هذه؟ بنت من؟ بنت الحاج مصطفى في ذاك الفيلم ديال كلاب لا تعض. يا بغيتهم يعضوك في ذاك الفم باش تبلعيه في خطره وحده. يا بعدا قولي لي واش نرد عليهم. لا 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 عمتي، لا والله والو، انا ما نتزوجش في العروبيه، الا نمشي للسرحه والخطيب وحشان الربيع، بعدا نبقى في دارنا. ايوا شوفي الهبوشه الاخرى، حتى هي ولات تشرط وتفهم لك في الزواج. خصني نرد البال ونقبضها في الساعه. الا من كنا نهضروا هضر معايا في التليفون وقالها لي. ايوا واش قالت لك يا عيشه؟ ما نكذبش عليك انا لا الزاهيه، الفعه ما بغاتش، قالت لك تخصمون الخارج. ما نتعجبش، راه شبهت عمتها. ايوا قولها بنيتي، من كل شي بغى الخارج، اولاد هنا شكون يديهم؟ ها هاد الخارج اللي عمى عباد الله العينين، الله يقطعو. خالتي معليش، خويا ميمون من غادي تكتب له شي وحده، ربي غادي يدير السبب. ايوا سكتي انت سكتي، راكي حمدتي ربي اللي ما بغاتش، عرفتيها غادي تكون عزيزه وخير بيك. خالتي انا غير ما بغيتكش تتبعي الخاطر باش ما يطلعلكش la tension. واه نعرف تخافي عليا. ايوا نوضي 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 نروحو، زعما حسفتي لي يا لو كان ما نعرفكش. خالتي عيشه راكي هنا؟ بغيت نسولك. ايوا سول، باينة شي قنبوله غادي تطردقها عليا كي عوايدك. لا ما علينا نطرطق عليك، واخا ما تحملينيش راكي عزيزه من ولدتي لي تاسكورت، غير بغيت نسول واها. ايوا في سعيه، واش نبقى مقابلك غير انت؟ يا ترى نقولي لي يا عندكم شي نسيب سميتو محمد قدرن؟ لا لا عمرو ما سمعت بهاد السمية، علاش راك تسول؟ يا ودي راه جا عندي قبيلة واحد القهوة، ايوا سيدي قال لي راني نسول على واحد يقولوا له قويدر عنده الصلعه اللي يجيب السلعة ملي لقاه. امي قلت له شكون انت؟ قال لي انا نسيبو. يا نوري ما نسيب هذا، هقول لك كي داير. يا ودي طويل وعريض ما كان كاع فاش نشبهو. المهم غير فريجيدار في الصفة ديال بنادم. هو قول لي ما قالكش كي يجي القويدر نيشان نيشان؟ يا كنت بغيت نسولو ونجيبو كاع يفطر، اسا على غاع عليا واحد ال client اخر، امين وليت لعندو لقيتو مشى. جيبو يفطر، عندي الصدقة ديال سيدي علي وسعيد. الله الا انا نعرف والله ما نوقف على الخبار برجليا، اما كان اللي يجيبو لي مسقد. ايوا طلع روح لشغلك. الله الا. ايوا تبارك الله، امين جاو كاع هاد الخيرات، تبارك الله يا الزرداء. اوا سعيد راه الكفتة والصوصي جابتهم مسكينه خالتي الضاويه، والبيض المسلوق وهاد المسمن خالتي معزوزه. اوه يا الخير يا الخير، الو كان كنت عارف تبقى تجيك الماكلة حتى للبيت، الو كان قلت لك توحمي شحال هادي، ازعما تسكرت ما توحميش على اتاي يجيبوه نفوتو به هاد الشيء. لا دخلي خالتي عيشه دخلي. ايوا على هاد الحساب ولاو عندي جوج موحمات، اما تنوضش من تما تخلي البنت باش دير الجهد. يا ودي خالتي عيشه راه ما بغاتش تاكل، قالت لي كل انت بحال الا كليتي انا، حتى يا راني با خاصني ندير الجهد. لا ماما معليش غير خلي ما فيا ما ياكل انا. جيبي نهودو لتحت نقسم الخواتات كاع شوي شوي، من ياكلهم هو واش غادي نتمشى بركابيه ولا؟ والله الا. عمتي عيشه عمتي عيشه راهم يدقوا. ايوا جري حلي انتي، واش انتي مشلوله باليدين؟ لا نمشي بصح نخاف يهجم عليا شي واحد. يا ودي لما خوفتيهم انتي ما يخوفوك هما، راني هاوده نحلي انا، غير روحي جمعي من تما وصافي. يا راني جاية، واش صحاب لكم راني واقفة عند الباب؟ اشكون بعدا؟ اضيف الله.